عسلامة، مرحبا بكم، صحة شريبتكم. اليوم أول أيام شهر رمضان الكريم، وهو كيف أول نهار نعمل فيه لا بروميير فيديو في شان يوتيوب. حبيت نربطهم مع بعضهم. تنقلكم علاش. قبل كل شيء نعرف بروحي للي ما يعرفنيش. فيروز بن عياد، دكتور ان فارماسي، ثيرابيوت ديفاي، énergéticienne et méta coach. اليوم حبيت نربط أول فيديو تاع شان يوتيوب مع أول أيام شهر رمضان المعظم. علاش؟ على خاطر باش نحكيو على برشا حاجات تخص لا سبيريتواليتي، لي كونيسانس سبيريتويل، لا كونسيونس، الوعي. بيان سور باش نحكيو على برشا حاجات تخص tout ce qui est énergie, tout ce qui est coaching, mais surtout باش نبداو اليوم بالسوجي اللي يخصوا لا سبيريتواليتي. وهذاك علاش حبيت نبدا اول نهار في رمضان، على خاطر الشهر هذايا فيه برشا طاقه عاليه، طاقه روحانيه، طاقه سبيريتوال قويه برشا، وتنجم تنفعنا ونستنفعوا منها برشا. اليوم باش نحكي على اول سوجي اللي باش نحكيو عليه، هو لا ديفينيسيون نتاع ليفي دو لا كونسيونس، او استفاقه الوعي. باش نحكيو على المفهوم نتاع استفاقه الوعي. باش نحكيو على علاش رمضان الفاكتور اللي هو فاكتور نيميرو 1 و2، علاش الحجر الصحي اصلا يعاون على ليفاي دو لا كونسيونس. شو هما لي فاكتور هذوما، كيفاش يجمو يعاونونا على لا رياليزاسيون دو ليفاي دو لا كونسيونس، باش نفهموهم مع بعضنا. ومن بعد كيفاش يصير ليفاي دو لا كونسيونس. باش نحكي بطريقه مختصره شويه في لي فيديو الجايين، باش كل بارتي من الفيديو الاولى هذيا باش نفصلوها، باش نحكيو فيها اكثر عمق، خاطر سوجي كبير برشا، وفيه برشا مفاهيم، وفيه برشا خلط في المفاهيم. دونك ماذا بينا يكون الكلام تري بريسي. دونك باش نبداو اليوم بالمفهوم تاع ليفاي دو لا كونسيونس. الوغ ليفاي دو لا كونسيونس او استفاقة الوعي هو مفهوم يجم برشا عباد تفهموه من منظور الفلسفي، او المنظور الطاقي، او المنظور العلمي. كيف نقولوا وعي، برشا عباد يذكروا لي ثيرابي بسيشيك بسيكولوجيك نتاع فرويد، الفلسفه كما قرينا الواعي واللاواعي. وبرشا عباد زاده باش ياخذوها بمنظور علمي، كما معناتها حاله الوعي اللي هي ضد او لو كونترير نتاع حاله الغيبوبه. لكن هنا باش نحكيو على استفاقة الوعي، وعي الذات البشرية لنفسها. معناتها أنك تخرج من الغيبوبة أو النوم اللي أنت عايش فيه، واللي خلاك بتاتخ تعيش حاجات مؤلمة، ولا حاجات ما هماش في صالحك. إذن مفهوم الوعي ما هوش كما قلنا هو الواعي واللاواعي اللي يحكي عليه فرويد، وما هيش حالة الوعي اللي يحكي عليها العلم اللي هي عكس الغيبوبة. حالة الوعي أو استفاقة الوعي هي حالة ما هيش قصيرة، هي تنجم تكون قصيرة، لكن القصيرة ترجع في ساعة معناتها
تخلي العبد يرجع معناتها فيسع فيسع للحالة متاع الغيبوبة اللي كان عليها. دونك استفاقة الوعي برشا عباد زاد يفهموها تشبه لحالات التأمل لي ميديتاسيون اللي نعملوهم. صحيح لا ميديتاسيون سي اون براتيك اللي هي توصلنا لليفي دو لا كونسيونس، مي تنجم l'éveil يجم l'éveil de la conscience يكون restreint dans la durée، وحنا نحبوا un éveil de la conscience qui est معناها prolongé في المدة الزمنية نتاعو bien sûr à l'infini. Donc برشا خلط بين l'éveil de la conscience ou les pratiques qui éveillent des pratiques spirituelles comme la méditation. صحيح ce sont des pratiques يدخلوك في état de transe، يدخلوك في état d'éveil كما نقولوا intermédiaire، mais ما هوش l'éveil de la conscience اللي حاجنا بيه واللي هو prolongé ويقعد مدى الحياة. معناتها ملي يصير ليفي ما عادش يرجع بالتوالي الإنسان. الحاجة الثانية اللي يصير الخلط بيناتها نقولوا دي زيتر ايفيي. برشا عباد بالنسبة لهم لو ديفلوبمون بيرسونيل ولا لي براتيك انرجيتيك، معناتها معناها كل ما عنده علاقة بالطاقة، أي براتيسيان انرجيتيسيان ولا أي إنسان في الدومين نتاع الطاقة أو دومين نتاع الكوتشينغ، هو إنسان الوعي نتاعو معناتها اون ايتا ديفي. صحيح هو اون ايتا ديفي، مي يجم معناتها ونشوفوا برشا معناتها فما برشا عباد تعلمت تقنيات علاجيه، تقنيات نتاع الشفاء بالطاقه او في دومين الديفلوبمون بيرسونيل، مي ما وصلوش الى الاستفاقه نتاع الوعي ليفي دو لا كونسيونس. دونك المفهوم نتاع ليفي دو لا كونسيونس هو انه الذات البشريه الكونسيونس نتاعنا تستفيق انه البعد اللي احنا عايشين فيه هو بعد معناها سطحي بارابور الابعاد العميقه اللي اللام نتاعنا، الروح نتاعنا، الذات نتاعنا هي الحقيقه نتاعها. نزيد نفسر. L'éveil de la conscience هي la réalisation de la vérité de soi، معناها استفاقة الذات إلى حقيقتها، إنها تنتمي إلى أبعاد أعمق برشا من البعد الأرضي اللي إحنا فيه. أول حاجة تحس بها الذات البشرية عند الاستفاقة متاع الوعي هي عدم معناتها الابتعاد عن الانتماء إلى الجسد. معناتها الهوية بتاعنا ما عادش تكون هي الجسد. ne pas s'identifier au corps. علاش؟ على خاطر généralement l'être humain il s'identifie à son corps، وهذا اللي يخلي معناتها برشا مخاوف تكون عنده، وأكثر خوف هي الخوف من الموت. الخوف من الموت هو الباز نتاعو هو عدم استفاقة الوعي نتاع الذات البشرية نتاع الإنسان، اللي هو ما هوش متكون من جسد برك، بل هو اناتر. وتو نحكيو التركيبة نتاع لاتر هذايا اللي هي متكونة من 3 حاجات: ليسبري، لام اي لو كور. دونك الذات البشرية ماهيش جسد فقط، وهذايا يخرج أول حاجة تخلي الإنسان يستفيق، الوعي متاعو يمتد، معناها تصير une distension de l'âme, de la conscience de l'âme، وتخليه يفيق انه البعد اللي هو مركز عليه اللي هو البعد الجسدي ما هواش هو فقط المكون، واللي هو فقط في التركيبة متاع الإنسان متاع الذات. هذه أول حاجة. ثاني حاجة واللي هي كونسيكونس للأولى، إنه كيف تصير معناتها ما عادش يسيدونتيفي أو كور، الإنسان يولي يجم سو ديتاش
ما عادش معناتها il se détache du monde matériel، معناتها إنه ما عادش يعطي نفس القيمة اللي كان عاطيها قبل للأشياء المادية. بيان سور كل شيء مادي عنده علاقة بالجسد، عنده علاقة بالأرض، وهذايا نفهموا به إنه معناتها المراكز الطاقية نتاعو بدات تتحل، لي شاكرا نتاعو بداو يتحلوا. علاش؟ على خاطر الطاقة بدات تطلع من لو دومين معناتها تيرستر، بدات تطلع للدومين كوسميك السماوي. هذه دونك ثاني حاجة إنه يبدأ سو ديتاش شوية، ينحي التعلق للأشياء، للأشخاص، للأماكن، للعمل نتاعو. علاش؟ على خاطر فهم التعلق هذايا جاي من برشا دي كرويانس، مفاهيم مغلوطة اللي هو متعلقة بالسيباراسيون. أول حاجة معناتها انه كنا سيباري، هذه لا كرويانس القديمه اللي باش يتخلى عليها واللي باش يفهم انه لا، انا الذات نتاعي هي ابعد واعمق من هكا، واني نمثل جزء من الكل، ونفس التركيبه نتاع الجزء هي نفس تركيبه الكل. لا ميتافور اللي نحب نحكي عليها واللي تفسر بالكدا بوضوح l'éveil de la conscience هي لا ميتافور نتاع لا فاك دون لوسيان. لا فاك دون لوسيان، الموجة في وسط المحيط. الموجة هي الإنسان ما نقولش اللاواعي، ولكن الوعي نتاعو محدود، انه يسيدونتيفي للظواهر، للملموس، للمرئي، معناتها للاشياء او كما نقولوا الاطار الزماني والمكاني اللي هو يشوف فيه ويسمع فيه. دونك الموجه بالنسبه لها هي مجرد موجه، يمكن عندها تغيرات معناتها زمانيه او مكانيه او في التحرك بتاعها، لكن يصيروا لها معناتها صدمات، يجوها ايامات صعيبه، ايامات هاديه، وهي تمشي مع معناتها تواجه الاشياء او الاحداث اللي تصير لها. يوما ما الموجه هذه هي بيدها تفيق ان هي جزء من محيط كامل، وان هي من نفس تركيبه المحيط كامل. اذا هي المحيط، الموجة هي المحيط. كيف الإنسان يوما ما يستفيق إلى أنه هو ما هوش جسد فقط، بل هو كائن متكون من كائن ثلاثي. ثلاثي كما قلنا، متكون من اسبري ام اي كور، اي هذايا يخليه يبدل برشا لي كرويونس اللي كان معناتها ولي زانتربريتاسيون اللي حاطتهم على الحياة، على مفهوم الحياة، على تركيبة الكون، على كيفية معناتها لا كونستركسيون دو لونيفير، كيفاش تصير الأحداث. أكثر حاجة يفهمها إنه هو فاعل في الحياة نتاعو، إنه هو ريسبونسابل، كيف معناها إنه هو أكتور في وسط مسرحية، وإنه معناتها اللي يصير قدامنا الكل هي ما هيش الحقيقة، هي لانتربريتاسيون تاعنا على الحقيقة، واللي احنا مسؤولين بصفة كي نجم نقول 99% من اللي قاعد يصير لنا في حياتنا. باش يفهم الانسان انه لي بونسي نتاعو، افكاره هي المحدده للاحداث اللي تصير في حياته، واللي هو كما نجم يكون معناتها جذب روحه الاشياء المؤلمه، كما هو بيدو يجم يبدل عن طريق تغيير الافكار المتجذره في العقل نتاعو. دونك اكثر حاجه تخلينا نفهموا الانسان بدا يستفيق في الوعي نتاعو، انه هو بدا يخرج من لو مونتال، العقل نتاعو، والتفسيرات نتاع العقل نتاعو، والافكار والمعتقدات اللي حاططها على كل حاجه يشوفها في حياته. مفهوم الحياه زاد باش يتبدل، باش يكون عنده تفسير كما نقولوا غير ما فيش تعلق. لي زيموسيون نتاعو باش يكونوا بلو نوتر،
علاش خاطر باش يفهم معناتها معنى الحياة معنى الموت، باش يفهم الأبعاد الأخرى، باش يفهم إنه هو كما قلت جزء من الكل. الكل اللي هو الكون كامل بما فيه الكائنات البشرية الحيوانية والنباتية والمعدنية، كلها متصلة ببعضها. nous sommes tous unis. كما نقولوا النظرية متاع الكل. وكيف تعرف هذايا باش تعرف انه كل ما انت تتسبب فيه او تعمله او تعطيه او معناتها تقوم به في حياتك او الاشخاص اخرين او الكائنات اخرى، هو كأنك لنفسك، على خاطر كلنا متصلين ببعضنا. الاستفاقة هذه علاش انا ربطتها ان شاء الله نكون ديجا الميتافور نتاع الموجة فهمت او وضحت. كان مش واضحه نزيدو نوضحوا في دي فيديو اخرين. كان تحبوا تجمعوا تحطوا لي لي كيسيون تاعكم تحت الفيديو، ولا في الباج فيسبوك او بيان لا باج انستغرام، لا شان انستغرام. باش يفهم الانسان معناتها عند استفاقة الوعي، زاد باش يفهم اللي كل الاحداث اللي قاعده تصير له هي بينيفيك، عندها فائده، اللي هو ما فماش حاجه مش مفيده للإيفولوشن تاعو. كيفاش يوصل الانسان باش تبدا حاله الاستفاقه؟ جينيرالمون حاله الاستفاقه تصير بعد معناتها سبونتانيمون، ما تجيش عن قصد، كو سوا عن طريق لقاء شخص معين، تقرا كتاب معين، او لو باساج، معناتها انك تتعدى بتجربه مؤلمه. علاش برشا معناتها من الاشخاص اللي استفاق الوعي بتاعهم تعداو بتجارب مؤلمه، على خاطر احنا البعد اللي احنا توا فيه هو معناتها نقولوا البعد الثالث، او لا احنا توا نورمالمون ان كاتريام ديمونسيون، مي خرجنا من البعد الثالث اللي هو بعد ثنائي. البعد الثنائي لو موند دويل ما ينجم يخليك تفهم معناتها قائم مع ثنائيات لو بيان اي لو مال، لا سوفرانس، لا جوا، لا سونتي، لا مالادي. دونك هو علاش قائم معناتها فما علاش ما فما حتى ازار علاش قائم مع الثنائيه هذه، باش يخليك تقرر وتختار شنو معناتها شنو الحاجه، شنو الليتا الحاله اللي انت تختار انك تكونها. سي لتر ce n'est pas on parle de l'être الكينونة، شنية اللي تختار تكونها. وذلك كيفاش تجم تختار كان انت ما تجمش تجرب الحاجة اللي انت ما تحبش تكونها. هذا هو لو موند دو دواليتي، انك تختار من انا ولا ماذا اريد ان اكون. كيفاش باش تختاروا؟ هي بعد ما تتعدى بتجربة ماذا لا أريد أن أكون، ومن التجربة هذه tu vas tirer le choix اللي أنت تحب تكون عليه في المرحلة القادمة. وهذه ليفولوشن كيفاش تصير. دونك كما قلنا جينيرالمون فما برشا معناتها طرق تخليك تستفيق في الوعي نتاعك. بيان سور كما قلنا جينيرالمون تكون سبونتاني، وننصحوا ديما باش تكون سبونتاني، على خاطر كي تبدا مقصوده تجم تقلق. علاش؟ على خاطر الانسان يجب يكون مش حاضر لاستفاقة الوعي هذه، خاطر باش يفهم برشا حاجات، باش يخرج من البعد الجسدي متاعو، ويجب يأثر عليه إذا يكون ماهواش حاضر. إذا يكون مش حاضر اش معناتها بعد ما يعيش تجربة نتاع استفاقة الوعي ويرجع للواقع، يمكن يصطدم بواقع ما يجمش يتفاعل معاه، ما يجمش ياخذ لا بون اتيتود اللي هي باش تخليه يفهم ويتعامل كما يقولوا بسلاسة مع الواقع اللي هو فيه.
نرجع نقول كيفاش تصير الاستفاقة متاع الوعي جينيرالمون تبدا بالاسئله لي كيستيون اكزيستونسيال. شبيني نتعدى بالتجارب هذه، علاش صاير لي هكا، علاش انا ديما يصير لي في حياتي الحاجات المؤلمه هذه، انا شكون، شنو جاي نعمل في حياتي، الخدمه هذه ما تعبرش عليا، قداش نقعد معناتها نتحمل. دونك اون فوا لي كيستيون هذوما بداو، دونك اوتوماتيكمون الكون والخالق يجاوبنا بتسخير برشا اشياء والاسباب اللي هي باش تخليك تبدا تستفيق في الوعي نتاعك. دونك l'éveil de la conscience ماهيش نتيجة أو ما هوش but في حد ذاته، بل هو un commencement, un début de tout un chemin d'évolution. علاش؟ على خاطر من اليوم اللي باش يبدا فيه l'être s'éveille à sa conscience باش يبدا le vrai chemin. علاش؟ على خاطر bien sûr بعد الاستفاقة متاع الوعي وقت نرجعوا ونتعايشوا مع الواقع متاعنا برشا صعوبات باش تجينا باش نفهموا برشا حاجات، ومن هوني باش يبدا لو فري ترافاي سور سوا. لو فري ترافاي سور سوا اللي فيه برشا تفهم علاش العباد هذوما اللي عايشين معايا يتصرفوا معايا بالطريقه هذه، باش يبداو برشا دي فالور نخدموا عليهم، كيما التسامح، كيما الحب اللا مشروط، باش تبدا برشا معاني، برشا افكار، برشا معتقدات تتغير، باش نفهموا ابعاد اعمق برشا من لي كرويونس اللي خليناهم متربيين عليهم واللي هما ما نفعوناش في حياتنا. اخر حاجه باش نكمل بها علاش حبيت اول نهار في رمضان، وعلاش رمضان والحجر الصحي هما ان فاكتور نقول دو زون يجموا يكونوا عامل محفز لاستفاقه الوعي، ليفاي دو لا كونسيونس نتاع معناتها ان بورسونتاج كبير في الهومانيتي توا. علاش؟ على خاطر اول حاجه رمضان هو شهر طاقيا قوي برشا، دونك il va affecter les centres énergétiques، معناتها الطاقه السماويه باش تاثر علينا برشا. مع انه مع تو معناتها عام 2020 هو عام قوي برشا على المستوى الطاقي، دونك باش يعاوننا انه معناتها يصير شحن لطاقات قويه برشا اللي هي طاقات سماويه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه الابتعاد عن الشهوات وعن عن الطعام. هو اصلا الصيام من اكثر الحاجات اللي هو يخلي معناتها حتى مش في الاسلام، في الديانات الاخرى، انه من اكثر الحاجات اللي تخلي لا كونسيونس معناها تطلع، تو فيبراتوار يطلع، ذبذبات معناها الطاقيه نتاع الجسم نتاع الروح تطلع. دونك يعاون برشا الصيام الابتعاد عن الشهوات، عن اللذات، انه معناها اذا نطلعوا شويه نبعدوا شويه عن معناتها لا شارج نتاع لي شاكرا، لي سونتر انرجيتيك الارضيين، ونتشارجيو اكثر من لي سونتر كوسميك معناتها المراكز الطاقيه السماويه. هذا بالنسبة لرمضان. علاش الحجر الصحي زادا يساعد انه يصير حالة متاع ايفاي دو لا كونسيونس كو سوا على المستوى الشخصي والا العام معناتها الانسانية الكل. على خاطر اول حاجة الحجر الصحي دفعنا للغالونتيسمون، التباطؤ في الريتم دو في نتاعنا، وهذايا اكثر حاجة خلتنا نرجعوا المعبد الداخلي متاع الذات، انه ندخلوا لاعماقنا، انه نفهموا احنا اسكو معناتها اللي عايشينه، اسكو هذه هي الحياه. يبداو لي كيستيون اكزيستونسيال، علاش صاير هكا، كيفاش صار هكا، اسكو فيروس يجم يحد من عالم كامل، يوقفوا شنو المعنى وراء هذايا، اسكو هذايا سي ان هازار. يبداو لي كيستيون، هذه اول حاجه. اثنين، علاش الحجر الصحي يعاون على استفاقه الوعي؟ على خاطر
يعلمنا une notion نتاع l'unité. معناتها إنه دفعنا إنه نكونوا كتلة واحدة في مدينة واحدة، في نتعاونوا إنه العالم كامل متكتل، وهذا باش يخلي برشا معناتها دي كرويونس يطيحوا سورتو معناتها l'illusion أنا نقول de la séparation إنه سيباري أفراد سيباري الشعوب سيباري، وهذا يخلينا نراجعوا لي كرويونس نتاعنا، نراجعوا أفكارنا ونبداو نتسائلوا كيفاش نجموا معناتها نحدوا السيباراسيون هذوما من معناتها الحرب اللي صايره في العالم، من معناتها انه الانسان يلوج كان على مصلحته. هذا الكل يظهر لي الناس الكل بدات تفهم اللي فما حاجه تدس فينا، معناتها فما كالك شوز كي نو بوس باش نخمو بالطريقه هذه، باش نتسائلوا بالطريقه هذه. ان شاء الله نكون وضحت مفهوم l'éveil de la conscience. نعاود جوست نقول في معناتها بطريقه قصيره برشا. l'éveil de la conscience سي معناتها استفاقه الذات الى حقيقتها، الى حقيقه انه الوعي اللي احنا عايشين به اللي هو كان جوست الوعي نتاع الجسد هو وعي محدود جدا، انه ذات البشريه هي ليست جسد، هي اكبر من ذلك بكثير، هي تنتمي الى هي جزء من الكل، وهي من نفس تركيبة الكل. انه chaque être il a un potentiel très puissant. انه الحياة ليست بالمفهوم والمنظور اللي احنا كنا نشوفوه قبل. واخر حاجة باش نكمل بها انه الذات البشرية تستفيق انها هي un acteur معناتها يقوم بدور البطولة في الحياة متاعو، وانه هو un acteur وما هوش ماريونيت في وسط هذه المسرحية. ميرسي بوكو. ان شاء الله تكون لا بروميير فيديو عجبتكم برشا، ونتلاقاو ان شاء الله في دي فيديو قادمين. و اي تساؤل تنجموا تكتبوه تحت لا فيديو او بيان dans la page Facebook ولا chaîne YouTube. ميرسي بوكو و à la prochaine ان شاء الله.